والشيتشي والتيشيتشي والخوخ تحت المشمشي، كل ما هب الهوى لطف لبيبان الشمشي، والتيشيتشي والتيشيتشي والخوخ تحت المشمشي، وكل ما هب الهوى لطف لبيبان الشمشي. المشروع معناتها وقت اللي فكرت فيه اكيد فيروز تكون اسهل بالنسبة لي انا في العمل، لكن خدمت برشا على بربرا باش يكون بنفس المستوى، معناتها l'investissement بنفس المستوى معناها. ف طبعا في بعض الاحيان نميل للبربرا وبعض الاحيان نميل لفيروز، وانا ياسر تمسني المراة، معناتها شخصية المراة في الحكاية هذه كلها. أنا هذاك بالنسبة لي نحرص دائما أنه معناتها الخدمة اللي نقدمها للناس تكون بمستوى إحساسي أنا، خاطر إذا كانت تحس الحاجة أنت وتأثر فيك وتأثر بالطبيعة في اللي l'environnement القريب نتاعك، ما تكون كان تعجب الناس خاطرها صادقة وخاطرها حاجة فنيا معناتها عندها مقومات اللي ممكن تعجب وممكن ما تعجبش، أكيد معناتها هذا موجود في الحالتين، لكن الحرص على أنه نقدم الجيد هذايا باش يكون موجود ديما، ولو أنه يتعب هو في وقتنا تو. Qui longe la mer, à l'ombre d'un jardin de pierre. Je veux que tranquille il repose, je l'ai couché dessous.